ميزانية ال3000 جنيه الشهرية شاملة فطار غدا عشاء، طلبات أسبوعية، طلبات شهرية، لحوم، فراخ، شاي، قهوة، زيت، مكرونة، عدس، جبن، ألبان، لانشون، بيض. طلبات شهرية، طلبات أسبوعية، مصاريف شخصية. يعني هتاخدي ال2500 جنيه دول، ما تشيليش هم أي حاجة، هنظبطها مع بعض إن شاء الله، والمصروف يكفيكي لآخر الشهر. اهلا بيكم في قناه مامي ريم وكارما. بنوته طلبت مني ميزانيه ال 2500 جنيه ل4 افراد، وبتقولي ان هي بتشرب قهوه كتير جدا، يعني ممكن تجيب كيلو الا ربع قهوه في الشهر، وبيشربوا شاي بكميه كبيره برضه، فبتجيب ربع كيلو شاي للشهر كله. كمان بتقولي ان اولادها مالهمش في الاكلات الشعبيه زي المسقعه والبصاره والحاجات دي، يعني بياكلوا اكلات معينه كده. يلا بينا نسمي الله ونشوف الميزانيه مع بعض. ميزانيه ال 2500 الشهريه. اول حاجه هنجيبها كيلو الا ربع قهوه ب 200 جنيه. هتجيب ربع شاي ب50 جنيه. هي عندها تموين، ولكن ممكن الزيت ما يكفيش معاها، فممكن تشتري ازازة زيت ولا حاجة. فهنجيب ازازة زيت ب70 جنيه. هتجيب 6 كيلو مكرونة، هتبقى مشكلة بقى وفيها لسان العصفور والشعرية، ب132 جنيه. نص كيلو عدس اصفر ب30 جنيه. وربع كيلو عدس بجبة لو هتعمل كشري مصري ولا حاجة، 15 جنيه. وهتجيب كيلو فول مدمس ب40 جنيه. وهتجيب 2 كيلو دقيق ب60 جنيه. وهتجيب ب10 ملح، وب20 فلفل اسود، وب20 كمون، وب10 كزبرة ناشفة، وب10 مرقة دجاج فورية هتلاقيها عند العطار، وب20 بيكنج باودر وفانيليا زائد خميرة. وهتجيب كرتونة بيض ب135 جنيه. كرتونة بيض ب135 جنيه. تمام كده، دي الطلبات الشهرية اللي هتجيبها. هتجيب ايه تاني شهري؟ هتجيب اللحوم. هتجيب نص كيلو لحمة سليمة ب150 جنيه، ونص كيلو لحمة مفرومة ب150 جنيه. نص كيلو اللحمة المفرومة ده هاتيه على ربعين وتطبخي ربع لكل أكل. في أفكار اقتصادية كتير وحلوة جدا للحمة المفرومة، بربع واحد بس تعملي أكلة كاملة، بتكون اقتصادية وفي نفس الوقت بتكفي أسرة كبيرة. وهتجيبي فرخة ب130 جنيه. وهتجيبي طبقين كبد وقوانص ب90 جنيه. تاخدي طبق واحد تحمري جنبيه بطاطس او تعملي جنبيه مكرونه وتمشي اليوم، والطبق التاني تعملي فيه يوم تاني. تمام كده، دي اللحوم بتاعتك الشهريه. اللحمه سليمه هتاكلوها على يومين، تبقي مثلا طبخه ولا حاجه، تدي لكل واحد حته، وتاني يوم اللي يتبقى كله تاني يوم. إيه لو ما كفاش مثلا على نفس عدد الاسر، قطعيها قطع صغيره، لو فاض حتتين ولا حاجه قطعيها قطع صغيره كده، وقطعي عليها بصلايه وحمريها كده في السمنه، يبقى طعمها حلو، وفي نفس الوقت ايه غمسوا اللحمه كده جنب الاكل لو عدد القطع مش هيكفي. يبقى اللحمه السليمه هتاكلوها على يومين، اللحمه المفرومه على يومين، الفرخه على يوم او يومين على حسب بقى انت هتجيبيها وتقسميها على 4 ولا 8، وطبقين الكبد والقوانص على يومين. تمام، يبقى هي دي كده اللحوم بتاعتي، ودي طلبات العطار. طيب دي الطلبات الشهريه بتاعتي. ناقص ايه؟ ناقص الطلبات الاسبوعيه. هنجيب ايه بقى في الطلبات الاسبوعيه؟ هتكون طلبات السوبر ماركت وسوق الخضار. تمام كده. طيب هتجيبي ايه بقى في السوبر ماركت؟ هتجيبي كل اسبوع نص كيلو جبنه ب30 جنيه. وهتجيبي لانشون ب30 جنيه. وهتجيبي كيلو لبن ب25 جنيه. جيبي اللبن بلدي، ما تجيبيهوش المعلب هيكون اغلى، فانت هاتيه من عند اللبان، او لو السوبر ماركت فيه لبن سايب كده البلدي هاتيه، هيكون سعره 25 جنيه. طيب الطلبات دي انت هتجيبيها كل اسبوع. احنا هنا جايبين كيلو فول مدمس، هتدمسي فول وتعبيه في اكياس وتشيليه في الفريزر، وتطلعي كل يوم كيس بقى، سواء محتاجاه على الفطار او على العشاء. تمام. كمان احنا في سوق الخضار هنجيب بطاطس، ممكن تسلقي بطاطس او تحمري بطاطس جنب ايه الفطار او العشاء. يعني لو انتوا مثلا بتفطروا حاجه خفيفه كده، تعملي سندوتش جبنه ومعاه خياريه او طماطميه ولا حاجه. تمام. العشاء بقى ممكن تعملي بيض، احنا جايبين بيض. ممكن تاكلوا لانشون، ممكن تحمري بطاطس، طلعي كيس فول تعمليه، يعني مشي نفسك كده ومشي الدنيا. او لو فايض اكل من الغدا ممكن تتعشوا بيه. لما تيجي تعملي البيض اعمليه شكشوكه، بتستخدمي كميه بيض قليله، وفي نفس الوقت بتزودي العناصر الغذائيه بتاعته. تمام كده، يبقى دي طلبات السوبر ماركت بتاعي. هنجيب ايه بقى من سوق الخضار؟ هتجيبي كيلو بصل ب15 جنيه، 3 كيلو طماطم ب15 جنيه،
كيلو الطماطم ب5 جنيه، كيلو البصل الابيض ب15 جنيه، البصل الاحمر ب30 جنيه. فاحنا هنجيب البصل الابيض عشان سعره يبقى رخيص شويه. هتجيبي 3 كيلو بطاطس ب20 جنيه، كيلو ونص ب10، يبقى 3 كيلو ب20. هتجيبي كيلو بسله وجزر، بسله ممكن تنقصي شويه بسله كده وتاخدي معاها جزرتين ولا حاجه ب30 جنيه. وهتجيبي كيلو خيار ب15 جنيه، ونص كيلو فلفل ب5 جنيه. وهتجيبي ملوخيه ب10 جنيه. هتجيبي توم ب10 جنيه. هتجيبي 3 كيلو برتقال ب30 جنيه. لو مش عايزين برتقال ممكن تجيبي كيلو ونص فراوله ولا حاجه، كيلو الفراوله ب 20 ل 25 جنيه، فانت على حسب هتجيبي كيلو وربع ولا كيلو ونص. بال30 جنيه دول، المهم ان انت معاكي 30 جنيه تجيبي بيهم الفاكهه اللي انت عايزاها. الخضار ده مش بيكون اساسي كل اسبوع، يعني انت مش كل اسبوع هتجيبي بسله، مش كل اسبوع مثلا هتجيبي ملوخيه، مش كل اسبوع هتجيبي نفس نوع الفاكهه. اللي بيكون اساسي معاكي يكون البصل والثوم والطماطم والبطاطس والخيار والفلفل، الحاجات دي بتكون اساسيه. طيب انت ممكن بقى الاسبوع اللي وراه تشيلي البسله دي وتجيبي سبانخ، تشيلي السبانخ وتجيبي قلقاس، يعني انت ممكن تظبطيها كده زي ما انت عايزه. هي كمان اولادها مش بياكلوا القرنبيط ولا المسقعه، فاحنا ولا هنجيب قرنبيط ولا هنجيب بتنجان، فانت شوفي نوع الخضار اللي انت عايزاه وهاتي، بس تحددي نفسك ب 150 جنيه. 150 جنيه كل اسبوع، يبقى 150 في 4 هتساوي 600 جنيه. هتشيلي 600 جنيه على جنب تقسميهم على 4 اسابيع، كل اسبوع تاخدي ال 150 جنيه بتاعتك وتنزلي السوق تمشي نفسك بيها وتجيبي طلبات الاسبوع. كمان طلبات السوبر ماركت، طلبات السوبر ماركت دي ب 85 جنيه، هيبقى كل اسبوع، يبقى في 4 اسابيع هتساوي 340 جنيه. يعني هتشيلي 600 مع ال 340 دولت هتحطيهم على بعض، وكل اسبوع تنزلي ب 235 جنيه تجيبي ب 85 جنيه الجبنه واللانشون والجبن. هي بتقول ده بيحبوا اللانشون، لو انتم مش عايزين لانشون ممكن تشيلوه وتجيبوا بداله حلاوه او تجيبوا اي نوع جبنه تاني جنب الجبنه دي. واللبن عشان لو عملوا شاي بلبن ولا حاجه. تمام كده، يبقى الطلبات الاسبوعيه بتاعتك 235 جنيه كل اسبوع، 85 للسوبر ماركت و150 للخضار والفاكهه. تمام كده. هي قالت لي انا عندي المنظفات وعندي الرز، انا ما جبتش رز في الميزانيه دي لان هي عندها رز. طب لو انت الميزانيه بتاعتك ب 2500 جنيه ومش بيكون عندك رز دايما، فانت ممكن تشيلي ال 200 جنيه بتاعت القهوه، لان هي طالبه القهوه ومأكده عليها 100% يعني، فانت ممكن تشيلي 200 جنيه بتاعت القهوه وتجيبي بدلها رز والميزانيه بتاعتك تمشي. هي قالت ان عندها المنظفات وعندها التموين وعندها الرز. هي طلبت ايه كمان؟ طلبت ان يكون في 65 جنيه لشحن التليفون بتاعها. يبقى دي كل الطلبات اللي هي محتاجاها بال 2500 جنيه دول. طيب الاسعار دي ب 2500؟ لا، هيكون متوفر من ال 2500 كام؟ هيتوفر من ال 2500 جنيه 153 جنيه، يعني حوالي 150 جنيه دي بقى هنخليها ايه معاها على جنب كده، احتاجت اي حاجه كده في الشهر تجيبها، مواصلاتها لو في حاجه مثلا زياده عن الحاجات اللي انا كاتباها دي محتاجه تجيبها تكون حاجه بسيطه ولا حاجه، فيكون معاها ال 153 جنيه دي طوارئ. يبقى دول هتخليهم على جنب كده خالص بره الميزانيه، يبقى ال 153 جنيه دول اتوفروا من ال 2500 توفير. وبس كده اكون خلصت معاكم ميزانيه النهارده. يا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو، لو استفدتوا ما تنسوش لايك وشير وسبسكرايب لقناه مامي ريم وكارما على اليوتيوب عشان يوصلكوا اي فيديو جديد بنزله وتشوفوه قبل اي حد. كمان هتلاقوا في وصفات اقتصاديه كتير جدا على القناه، ادخلوا شوفوها وان شاء الله هتعجبكم.